السلام عليكم. رجعنا لكم بشخصية جديدة، شخصية مختلفة تماما عن الشخصية اللي سويتها قبل. القصة كلش حلوة وقريبة جدا من العائلة العراقية، بس أريد أسألكم سؤال، ايش تتوقعون؟ هالمرة راح أسوي شخصية شريرة لو طيبة؟ نسمع آراءكم.